السلام عليكم. اليوم راح نحضر لكم واحد الكتاب قاصح شويه. الكتاب هذا يسموه 1984، كتب واحد السيد انجلي يسموه جورج اورويل. الكتاب هذا مكتوب في لي زاني 40، يحكي على واحد السيد يسموه وينستون سميث عايش في لندن في الفيوتشر en 1984. لو تيتر تاع الكتاب الموند ولا توتاليتير في الشباب صاحبي. جو كاين 3 بي كامل ما انستالينيون بوليتيك وحده بور تو كونترولي. صاحبنا وينستون خدام في المينيستير دو لا فيريتي، خدم تو سامبل. Il fait en sorte que le Big Brother, le leader تاع اوسيانيا، l'un des 3 pays، دائما يكون عنده الحق ودائما الايديولوجي تاعو تكون كوهيرونت. سي بور سا خونا وينستون خدمته باش يبدل لي زارتيك لي تيتر تاع لي جورنو باش يكونوا اون كوهيرونس مع واش راه يقول بيج براذر اكطوالمون. وينستون هذا خونا عايش كاره حياته، عايش غير باسكو ما عندوش الكوراج باش يسويسيدي. الصباح يدير لي زيكزارسيس فيزيك اوبليغاتوار باسكو سي بوسيبل يعسو فيها طرافير لا كاميرا اللي كاينه في دارو. يروح يخدم يولي للدار ويدير كارو ويرقد، وغدا من ذاك ربلوط وراه يدور. حياة تعيسة على كل حال. غير كدو يظل دائما يدير في لي زانونس كو لو نيفو دو نا جامي ايتي ميو. وينستون دائما عنده واحد لا فوا في راسو كي ميرمور بلي بكري كانوا عايشين خير. Mais attention, je dis bien murmure, parce qu'une idée pareille في أوسيانيا قادرة تبسيط نورمال. يسموه le crime de la pensée. يتوسوسو لك غير شوية بلي بالك راك تخمم هكاك، يصدموا لك لا بوليس دو لا بونسي ويرفدوك. وينستون هذا خونا كي يكون خدام يلوبسيرف الغاشي بزاف، يشوفهم كيفاش يسو كومبورتو كاع. يلوبسيرف دو بيرسون اون بارتيكولير، واحد السيد اسمه اوبراين وواحده اسمها جوليا. اوبراين هذا il fait partie de la classe dirigeante في البي. مي وينستون دائما يبان لهذا السيد بلي شويه ديتاشي د لا كوز، وراه شاك فيه بلي il fait partie de la résistance menée par Goldstein. Winston était curieux de connaître l'idéologie de la résistance menée par Goldstein. مي ما كاش كاع كيفاه يريسكي يهضر مع اوبراين في هذه الحكايه، ما فيهاش والو. وكاينه جوليا هذه. جوليا هذه وينستون موسوسلها باسكو هي تنضل تعس فيه. اشاك فوا كيشوف فيها يطيح فيه تشوف فيه ثاني. دائما تلقاه سوسي قاعده معها باسكو موسوسلها يخاف تبيعو لا بوليس دو لا بونسي. ترى وينستون راح يضرب داره في لا ريجيون وين عايشين البروليتير. وي باسكو في لو موند هذا كاين دو كلاس سوسيال، 15% يخدموا في لو غوفرنمون، هادو عليهم تزير كحال تجيبوش تيموت، و لو ريست سو سون دي بروليتير عايشين وحدهم. لو غوفرنمون يكونتروليهم اون ماس لا بروباغوند ولا فيولونس راك تعرف. مي ماشي دايرين عليهم عسا اوطون كو لي 15% الاخرين اللي يخدموا في الغوفرنمون. بالا وينستون راح لتماك لواحد الماغازان دونتيكيتي. هي سي با إيليغال دور ثماك، مي سي مال فيو، يشوفوك ثماك يتوسوسو لك هاك شايف. وينستون كيخرج من الماغازان شكون يلقى؟ لا جوليا دودر جاي كروازيها هي طاحت في الارض. السيد زعما يعاونها باش تنوض كاع، ثماك اللي غليسان بوت بابي في يدو، هو سكيبا مليه فتحو لقى فيه بلي كتبت له جات تاعو. وينستون صارت له بانيكا كحله باسكو في هذا الموند لامور ما تامنش راسك شحال انتردي. هما عندهم تتزوج بور لا بروكرياسيون برك، سينو هاد الحكايه تاع نحبك وتحبني ونتزوجوا بور فيفر اونصومبل ما يخدموهمش كاع. وبيان سور يحكموك فلاغرون ديلي راك تعرف المينيستير دو لامور ياكلك. مي حبيبنا عنده هذيك لافوا في راسو اللي قالت له الفوك تو طونط كيك شوز دبر راسك خويا، هذه هي وهذا هو. دونك ابخي دي سيمان دو بلانيفيكاسيون وشرات كذا منا تفهموا يتلاقى في واحد لاكولين بعيده فراو صالحهم. ابخي سا سي بيتي روبيل كراو اون شومبر عند هذاك مول الماغازان نوتيكيتي، ما كانش العسا تماك بزاف دونك يقدروا يتلاقاو بلو سوفون. Entre temps, O'Brien هذا il a contacté Winston، convoqué لدارو pour des soucis de travail. خدمه قال له روح نسحقك في الدار. وينستون قال لك هذه هي السيد راهم على ريزيستونس سير كاع. دونك راح له هو وجوليا. O'Brien a déclaré que effectivement il fait partie de la résistance ومد لهم واحد الكتاب سي لو مانويل دو غولدستاين يحكي على لو موند كيفاش il est dirigé، علاش راهو ديريجي دو سات فاسون و كومون فير بور لوتي كونتر لو سيستيم. لما يكملوا il s'est avéré que مول الماغازان هذاك اللي كرا لهم لا شومبر
il fait partie de la police de la pensée. Finalement هذيك لا شامبر اللي كراوها كانت سو سورفايونس دونك شافوهم مليح واش داروا ايام اللي رفدوهم وداوهم للمينيستير دو لامور. المينيستير دو لامور هذا لو بوت تاعو اي كو لي سيتويان كامل يكونوا يحبوا بيج براذر. دونك ils font tout pour préserver l'amour du peuple envers lui. Naturellement وينستون داو ثم pour le torturer. باينه شكون اللي قلتم؟ عمك اوبراين يستنى فيه. المهم ما خلى فيه والو مسكين تالمو لون طورتوري لا كونفيسي كلش واش دار واش ما دارش ما تامنش راسك مسكين كرهو لحياته. بو اوبراين حبيبنا مليح سيتي با سوفيزون. بو اوبراين كي سقسيك 2+2 شحال هو راه حبك تقول 5 لازم ماشي برك تقول 5 لازم تكون صح مأمن بلي 2+2 يقرا 5. دونك اوبراين قاهمو مسكين بلا طورتور حتى حبيبنا وينستون راسو ولا فارغ. Mec, O'Brien بدا يعمر له راسو بالايديولوجي دو بيج براذر. Et il restait un seul problème. وشنو هو لو بروبليم هذا؟ son amour envers Julia. O'Brien veut que l'amour que Winston a pour Big Brother t'influençage par d'autres sentiments. Donc il a emmené Winston لواحد لا شامبر يقولوا لها sa chambre 101. هذه لا شامبر فيها لو تروك اللي تخاف منه كامل في الدنيا. كل واحد واش فيها لا شامبر 101 تاعو. المهم الحاجه اللي تخاف منها لو بلوس تلقاها تماك. pour Winston خونا ce sont les rats. يخاف من لي غا يا خويا واش لي غا يخاف منهم. دونك داروا له دي غا في اون كاج ولصقوها له في راسو هكايا. وينستون تالمون ما حملش لا سيتواسيون ولا يعيط ويقول في لا جوليا با موا. quelques jours après وينستون a été relâché. راح لواحد البار تلاقى بجوليا تماك مي لي دو على بالهم بلي فون بلو جامي سيمي. والكتاب خلاص وينستون ايمي بيج براذر. La partie d'analyse, on a 4 points. Le premier point, c'est le concept à la double pensée. Dans le livre, le Rachi Kamel programmé pour de la façon bizarre. De sorte que, il y a deux trucs totalement opposés. Par exemple, dans le monde, il y a 3 pays. Océania, Eurasia et Estasia. La population de l'Océania, tu peux t'amener que les bleds sont en guerre contre l'Eurasia. Et leur allié, c'est l'Estasia. Puis après quelques 2 semaines, تنقلب الحاله تولي رانا اونغير كونتر ليستازيا واورازيا صحابنا في وجهك نورمال وانت مأمنهم بيزو وجهك عادي وكاع وهذا كاع يدو على كونفيونس افوغل تاع الشعب البيج براذر باسكو دوبوي بيان لونطون ما عندهمش اون اوتر سورس دانفورماسيون ابار لو غوفرنمون دونك يقدر يبدل لو باسي نورمال في وجهك وانت بالك ما ترماركيش مام با تالمون داير كونفيونس باللي دائما واش يقولوا لك هذاك هو الصح. جونغ لوي ميم يقول celui qui contrôle le passé contrôle le présent et qui contrôle le présent contrôle le futur. Et parlons du contrôle, nous avons le deuxième point, la langue. Big Brother fait le livre limite à la langue utilisée par le peuple pour les contrôler. Il a créé un dictionnaire de la nouvelle langue, la nouvelle langue, la langue تاعهم جديدة. ينحي فيه بزاف لي مو اللي اكزيستيو في que ce soit français ou anglais. Bon, الكتاب مكتوب en anglais. باش الشعب ما يقدرش يكسبريمي ce qu'il pense avec exactitude. Par exemple, pour décrire un objet, نقدر نقول انا هذيك الحاجه مليحه ولا هذيك الحاجه هايله ولا هذيك الحاجه اكستراوردينير. كاين بزاف لي مو اللي نقدر نوتيليزيهم مي في لا نوفلونغ هذه تقول سيت اوبجي اي بون. Si tu veux accentuer le fait que هذا l'objet est bon تقول cet objet est bon bon. C'est ridicule, je sais. وهي رايحه دونك ça limite le vocabulaire تاع le peuple au point où même واحد لو كان يجوه des idées qui ne vont pas avec l'idéologie du patrie ما يقدرش يوصلهم حتى واحد باسكو ميم هو à un certain degré ماهوش فاهمهم. باغ اكزومبل كيف حبيت لو بوبل se révolte alors que le mot révolution ما اكزيستيش كامل. Le troisième point c'est la politique totalitaire تاع اوسيانيا. في هذا لو موند بيج براذر مخيطها من كل جهه que soit في لا بروباغوند لا بور ولا لو برين واشينغ. Le peuple عايش sous une peur constante على جال لا غير اللي جامي تخلص. Donc c'est très facile de propager n'importe quelle idéologie tant que le gouvernement يبقى دائما يبين بلي sa priorité c'est de protéger الشعب. كيقول لهم بلي la qualité de vie n'a jamais été meilleure علاش حتى ما يأمنوه ولا يكذبوه. Si ça arrive ما كنجو لا بور باسكو لا بوليس دو لا بونسي كيحكموا واحد ils font leur possible باش يفورماطيو له راسو. C'est même nécessaire pour le bon fonctionnement du régime. ادم لسان وين اوبراين كان يعذب في وينستون كان يفهم فيه علاش كان يعذبو. قالوا انا نقدر نقتلك ولا ندفنك في الحبس وواحد ما يزيد يسمع بك. Mais ça n'aide pas le parti. Ce qui aide le parti c'est que نسوبريمي لك كاع واش عندك في راسك avec de la torture حتى صح تولي تقول لي واش راني حاب نسمع وانت مأمن بواش راك تهدر.
جو تو فيت كامل ونعاود نعمر لك راسك بالايديولوجي كو تو دوا سويف كي نكمل معاك ونرجعك للطريق وكاع لا كوميونيتي تشوف واش درت واش صرالك جو تو ريلاش ماك باش نقدر نقول لك جينيرالمون بيج براذر ما يسحقش يدير هكاك باسكو لا ديجا انستوري une stratégie تاع brain washing. Par exemple, la double pensée اللي هضرنا عليها قبل, c'est l'une de ces stratégies. كاين تانيك le concept de crime stop. C'est le fait que لازم تحبس روحك كي تجوك des idées شويه خاطئين. وهاد les deux concepts sont tellement banalisés que يقصروا عليهم في القهوه هكا normal le plus normalement du monde. Le quatrième point, c'est la politique des trois pays. هذاك الكتاب اللي اوبراين مد لوينستون كاين اون بارتي تحكي على لا غير اللي دائما كاينه بيناتهم. D'après le livre, c'est totalement voulu. علاش؟ دوك نفهمك. Dans un pays, il y a des ressources. كل ما يكونوا كاينين بزاف لي ressources, كل ما الشعب يقدر يعيش آلاز. كل ما يكون الشعب آلاز, يولي يحوس على plus de confort. يولي يخمم, يولي يريكلامي des trucs, surtout des libertés. Et on veut surtout pas avoir un peuple qui réclame un régime totalitaire. واش نديرو؟ رانا 3 pays, mais là à chaque fois كاين 2 pays اللي راهم en guerre contre l'autre. الدور تتبدل على حساب لي relations diplomatiques بين les pays هذو. هكا اون ايبويز كامل لي ريسورس لو بوبل دائما يكون خايف سور سي غارد ما على بالوش اسكو غدوه يصبح حي ولا يصبح ميت وان بوبل خايف ماهوش راح يريكلامي سون غوفرنمون كي يكون لو غوفرنور هذا يبروتيجي فيه بليتو راهم امن بلي راه يبروتيجي فيه. بور كونكلور جورج اورويل كي كتب هذا لو ليفر il a dit الكتاب يلغفلت الفيوتور اللي راح نعيشوه لي فور بوسيبل كو نولو هكاك نورمال مي بون ما على بالناش سي با كوم سي رانا سو سورفيونس تو لو طون à n'importe quel moment كيقدر واحد يجبد التليفون ويفيلميك ويبهدلك نورمال سي با كوم سي رانا نعسو في بعضنا وانت يفو باك تقول هكا وانت يفو باك تخمم هكا ما على باليش كيفاش غادي تبان لكم نتوما. ميرسي بور فوتر اتونسيون نتلاقاو ان شاء الله في ان اوتر ايبيزود وقتاش ما على باليش. تري بيانتو ان شاء الله تري بيانتو. ايا تشاو.